تكتسب عناصر مخلصة. طيب اسمح لي يا دكتور، عايز تضيف حاجة؟ نعم، أضيف فقط أنبه الشباب الجزائري أننا نعيش في الجزائر لا في جزيرة معزولة. هناك محيط معادي، وهناك مخططات صهيونية غربية ترمي إلى تشتيت الأمة بتجزئة الكيانات القائمة إلى دويلات على أساس العرقية والمذهبية والطائفية. وأريد أن أذكر، والجزائر مهيئة لمثل ذلك؟ أحسن دليل على ما أقول هو ما جرى في العراق والسودان، وما يجري في سوريا واليمن، وما يهدد مصر وليبيا والجزائر. هذا رأيي. أريد أن أذكر الشباب أننا عندما بلغنا سن 20 في منتصف القرن 20 كنا نحلم بالوحدة العربية. اليوم مع الأسف أصبحنا نحلم بالحفاظ على الكيانات القائمة. يعني بعد 50 عاما من الثورة الجزائر بحاجة إلى ثورة. أنا عندي خطر يهدد الأمة ولا بد أن أشير إليه. ما هو؟ أنبه شباب الأمة من الوقوع في فخ الصراع السني الشيعي، وهو آخر اختراع لاستراتيجية الصهيونية الغربية، ويذكرني بمحاولات لورانس الشيطانية لتأليب القومية العربية ضد الدولة العثمانية. يا شباب الأمة، قبل أن تكونوا سنة أو شيعة فإنكم مسلمون تنتمون إلى أمة التوحيد، كتابكم واحد ونبيكم واحد، والمستهدف في النهاية من الحروب الصليبية الجديدة هو الإسلام وأمة الإسلام.